هو اكو هناك بذاك المكان، بس مو ذاك لا اي شيء بالضبط من هاي الجهة. اي فارهابه على اساس ان هم يم السياج الخارجي شو اسمه، هو مو صحيح، ماكو يم السياج الخارجي، والمتظاهرين بعيدين كل البعد، يعني مو يم المجلس نهائيا. هو الامر يتطلب هيج خطورة؟ لا والله ما يتطلب هيج خطورة، بس هم عازمين على ترهيب النواب لاجل تمشيه مشروع قانون الامن الغذائي.